اللهم رب السماوات السبع وما أضلت، ورب الأرضين وما أقلت، ورب الشياطين وما أضلت، ورب كل شيء ومليكه، إله الأولين والآخرين، فاطر السماوات والأرض، يا أرحم الراحمين، نسألك أن ترحم والدينا كما ربونا صغارا. اللهم ارحمهما رحمة لا عذاب بعدها أبدا. اللهم ارحمهما رحمة لا عذاب بعدها أبدا. اللهم ارحم أحياءهم والطف بهم ويسر أمورهم واشرح صدورهم واشف مرضاهم وأحسن خاتمتهم وسدد أقوالهم وأعمالهم واجزهم عنا خير ما جزيت والدين عن ولد. اللهم ارحم الأموات منهم، اللهم نور عليهم قبورهم وأفسح لهم فيها. نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى، لا إله إلا أنت، أن تجعل قبورهم روضة من رياض الجنان، وأن تروح عليهم بالروح والريحان، وأن تعيننا على برهم يا كريم يا رحمن. اللهم أنت الله البر لا إله